أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. سبحان الله. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. سبحان الله. سبحان الله. فتعالى الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. سبحان الله. سبحان الله. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
إنه لا يفلح الكافرون. سبحان الله ما شاء الله. إنه لا يفلح الكافرون. فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر
إن شاء